ورجيتكم يا شباب الضواو هذولا فوق الغسالة والنشافة. كمان ورجيتكم السويتشات هذولا. في سويتش حيكون للضوء هذا، السويتش الثاني أخوه جنبيه هذا هيكون في عندي ضوء هنا كبير في النص. وكمان يا شباب عندي هنا كم من ضوء. في واحد هيكون أعتقد واحد لفوق الضوء لفوق، هيكون كأنه واحد ثاني للبرة أو للجراج. أشوف إذا واو الجراج مش راضية تشتغلين، فمش عارف الصراحة أي سويتش لإيش. أسأل الزلمة تبع الكهرباء عشان نشوف. المهم في سويتش ثالث مش عارف شو هو لإيش، بس المهم يا شباب كل شيء لما يخلص إن شاء الله أورجيكم. وهنا طبعا الحمام هنا أول ما تدخل، هنا الدش تبع الحيوانات، عندنا تويلت ومغسلة.